مهند وصل المعبر من حوالي 6 مرات، وكان في كل مرة مهند يعني يتعبنا نفسيا ويتعب نفسيا وماليا، يعني بما فيه الكفاية. حتى إني أنا كنت يعني صعب إنه الأم إنه تغرب ابنها أو تطلع ابنها برا، وبالذات إنه آخر واحد عندي، وكنت أنا معتمدة على الله ثم عليه إنه يوقف في جانبي وأنا في السن هذا. ولكن الضيق اللي كان يعاني منه مهند في ضيق الحياة وضيق العيشة اللي بنعيشها والظروف اللي بنحياها، أنا صرت أدعي من الله إنه مهند يطلع. ولكن أنا طلعت مهند، طلعته بمعاناة، بما كلمة المعاناة إلها من معنى وألف خط تحتها. أنا اتدينت دين عشان أطلع مهند، اتدينت من كذا ناس، نزليت لكذا ناس عشان ألم أجار المهند. وبالذات قصة التنسيقات، هذه قصة التنسيقات صارت عبء كبير علينا إحنا بالذات أهل غزة، وإحنا يعني الواحد فينا مش قادر أصلا يعيش يومه، اليوم مش قادر يعيش. فأنا لحتى الآن مهند طلع بتنسيق، وفي مرة من المرات صاب بإغماء وتشنجات ووصلوه بالإسعاف، وفي الآخر رجعوه تاني. وطبعا عملت له فيزا، ولحتى الآن هو الحمد لله طلع بس برضه معاناة، برضه برا هناك بلاقي معاناة، لأنه ما طلع معوش 100 إشي يقوم حياته، إشي يصرف عليه. يعني معوش 200، كان طالع ب 200 دولار. إيش ال 200 دولار لشاب بده يقعد يتأجر سكن ولا بده ياخذ يعيش حياته هناك؟ يعني بس بده يستر حاله. أنا بالنسبة للوضع اللي بيعيشوه الشباب، أنا بقول يسافر ليش؟ لأنه ما فيش حد هنا سائل فينا، فيش حد مدور علينا، ما فيش شاب عمره 24 سنة، وعندي كمان شاب عمره 26 سنة. مين هذول الشباب بدي يجوزهم؟ وين فرصة العمل اللي يشتغلوا فيها اللي يقدروا يعيشوا حياتهم؟ مين؟ أنا عمري 57، يعني أنا عمري 57 سنة، صرت أنا يا الأم إني أقف أنا بجانبهم وأشتغل. أنزل من الساعة 6 الصبح في محلي هذا اللي ما بدخل آخر النهار، ما بيجيب لنا قوت اليوم. أنا صرت أتداين من هذا وأتداين من هنا عشان إني أطلع في ابني بر النجاة، لأنه ابني وصل لطريق معدوم. ابني لا كان يأكل ولا يشرب، وكان يفكر في الانتحار كذا مرة وكذا مرة. أنا نشدت الرئيس عن طريق إذاعة فلسطين، ونشدته وقلت له يا سيادة الرئيس أنا بناشدك على إنه تسهل الطريق لهالشباب بإنهم يطلعوا، أو اللي هانا يوجدوا لهم عمل، لكن لا حياة لمن تنادي. فهذه حياة صعبة. أنا كان الهدف الوحيد، يعني أنا بتمنى من الله إنه يفتح المعبر عشان حاجة واحدة، إني أشوف أولادي. أنا عندي 3 أولاد، الحين صرت 3 أولاد وبنت برا. فأنا إلي من 2007 ما شفتش أولادي، أنا ما شفتش أحفادي. أنا بعرفش الظروف على هوا المعبر. أنا عندي 8 أحفاد ما شفتهمش، أنا بشوفهم. أنا كنتش يعني أحب النت، لكن أنا صرت أحب النت عشان يمكن أشوف صور واحد فيهم. فلكن أنا نفسي أشوفهم، نفسي أشوفهم حقيقة، نفسي أشعر بحنانهم، نفسي هم يشعروا بحناني. فأنا بناشد الكل على إنها هذه قصة المعبر وقصة السفر، إن هذه تنتهي، لأنه هيك يعني هم ساعدوا على تشتيت الأسر. فأنا يا رب أنا بطلب منك يا رب إنك تجمعنا فيهم عن قريب، إحنا وكل الغياب يا رب العالمين.